مين هذا الشاب الحلو؟ انت شو عم تعملي هون؟ مين قال له يجي؟ Sorry زعجتك. اشتقت اشوف وجهك. صرت قلت لك مليون مرة على خطيبة ما تقربي. لا وعم نبوس كمان. وقح كمان. هيدا بطل خطيبك، هيدا خطيبي. نادين قلت. مين نادين؟ ما رح تكوني مبسوطة أبدا، سمعتيني؟ بدك حياتك ببيتك، بدك ترجعي لهون وبدك خطيبك؟ آخر الليل. قرري شو بدك بسرعة وقولي لي. ويوميا بعد الأخبار على ال MTV.